بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم الجديد الربح من الانترنت. اليوم ان شاء الله غتكون دردشة حول سوق العملات الرقمية وبعض اخبار عن انقسام البيتكوين، انقسام ديال سيكويت 2 اكس، ومجموعة من الامور غادي نشوفها ان شاء الله في هذا الفيديو. اول حاجة كنشكر الناس اللي يدخلوا معنا الجروب ديال التليجرام. دابا وصلنا 11 واحد 11 بيرسون. ان شاء الله في هذا الجروب غادي نتبادلوا المعلومات، غادي نحاولوا نتعاونوا بيناتنا باش نأسسوا واحد لا كوميونيتي اللي غيكون الهدف ديالها هو تبادل الخبرات وتبادل المعلومات حول لا كريبتو كورنسي، يعني لا كريبتو كورنسي خاصة، والربح من الانترنت عامة. يعني هاد لا كوميونيتي ان شاء الله بغيناها تكبر وتزيد لقدام، ويكونوا فيها الناس اللي يدخلوا ليها يكونوا جديين باغي الخدمة وباغيين يستافدوا ويفيدوا لا كوميونيتي. وبالنسبة لا كريبتو كورنسي كاينين مجموعة من لي جروب اللي كاينين في التليجرام، كيكونوا دي جروب بريفي كيتبادلوا الخبرات وكيتبادلوا مجموعة من الامور اللي كتخليهم يزيدوا لقدام. مثلا عارفين واحد العمله غادا تطلع في الثمن، ولا غادي واحد العمله عليها شي خبر، كيتقاسموا داك الخبر بيناتهم، كيكونوا هما السباقين لشراء هذيك العمله، وبالتالي كترتفع الثمن ديالها. والعكس صحيح، الا كانت عندهم شي اشاعه كيكونوا هما السباقين لبيع هذيك العمله قبل ما تطيح في السوق ديال العملات الرقميه. وهذه تقريبا من اهم نقاط القوه ديال لي كومونيتي ديال الاجانب، وخاصه الولايات المتحده الامريكيه واوروبا. مثلا كيديروا مجموعه من لي كومونيتي في التليجرام ولا في اي جروب، كتكون بريفي، وكيتبادلوا وكيحاولوا الماكسيموم يربحوا جميع، ولا كانت شي خساره يمينيميزيو الخساره ديالهم. هذه غير نقطه من النقاط اللي غادي نتكلموا عليها ان شاء الله في هذه الحلقه. كيف ما شفتوا البيتكوين وصل ل 6415 دولار تقريبا. البيتكوين كيحتفل بالسنة التاسعة ديالو، كيحتفل بتتويج مهم جدا على رأس العملات الرقمية. وكما أن البيتكوين تقريبا سينا كونطرا مع السوسيتي اللي شرحت لكم قبل، سي ام او واقيلا سميتها، اون سوسيتي امريكان ديال الفينانس، من اكبر الشركات الماليه في امريكا. وهذا اعطى البيتكوين واحد المصداقيه كبيره، واعطاه واحد القوه والثقه في المستثمرين. اهم حاجه في لا كريبتو كيونسي، سواء الدولار ولا سواء الدرهم ولا سواء الاورو، هي الثقه. الا كانوا الناس كيثقوا في ديك العمله كتاخد ديك العملة القيمة ديالها. لما كانوش الناس كيثيقوا في ديك العملة، فالعملة لا تساوي شيء. هذا من جهة. كيف ما شفتوا الفوليوم ديال اليوم ديال البيتكوين ديال 24 ساعة، عفوا جوج المليار و 338 مليون دولار، وهو صراحة رقم خيالي جدا، حيث أن الكوان ماركت كاب ولا الماركت كاب ديال البيتكوين يتعدى 106 مليار دولار. هذا شيء جنوني بالنسبة للبيتكوين، عملة اللي ولات دابا تقريبا الصيت ديالها عالمي، والصيت وغادي ان شاء الله غادي تنتشر في جميع الدول. نشوفوا دابا مجموعة من العملات الرقمية بالنسبة للإنسان كمبتدئ، ولا حتى كإنسان ديجا خدام في الدومين، خدام في العملات الرقمية. من غير البيتكوين، يعني خص لو بورتفوي ديالو ولا الواليت ديالو ولا المحفظه ديالو انها خصها تكون من مجموعه من العملات. خص يكون فيها البيتكوين، ويكونوا فيها مجموعه من العملات الاخرى، العملات اللي كنسميوها قاره وثابته، وهما تقريبا توب 10 ديال لا كريبتو كورنسي.
يعني البيتكوين، الايثيريوم، الرايبل، البيتكوين كاش، لايتكوين، داش، نيو، والبيتكونكت، والنيم، والمونيرو. تقريبا هادو هما العشرة العملات ديال توب 10. يعني خصها تكون عندك في المحفظة ديالك ولا البورتفوي ديالك. البيتكوين ضروري، عاد باش عملة ولا عملتين من هاد توب 10 ديال لا كريبتوكورونسي. مثلا تقدر تختار النيو، تقدر تختار المونيرو، تقدر تختار النيم، الداش، على حساب لايت كوين، على حساب نتا لا كونسيبسيون ديالك، على حساب نتا لا تكنولوجي ديال العملة. يعني خصك تشد العملة، تقرا عليها، تعرف الستاف ديالها، تعرف التاريخ ديالها، تعرف مجموعة من الأمور. هذيك الساعة عاد باش دير الانفستيسمون ديالك. يعني مثلا خصك تقسم البورتفوي ولا الواليت ديالك، مثلا 30% بيتكوين، مثلا 20% ايثيريوم، 10% مثلا بيتكوين كاش، و40% الأخرى تقسمها على مثلا، ولا 30% الأخرى تقسمها على عملات اللي غتكون جديدة، ما غتكونش في الكوان ماركت كاب، ما تكونش في الأولين، ولكن غيكون عندها لو بوتونسييل، يكون عندها واحد المصداقية كبيرة، ويكون عندها واحد لافونتاج. يعني في الأول كتخلي تقريبا واحد 50% ولا 60% ديال البورتفوي ديالك ولا المحفظة ديالك مع عملات مستقرة في الثمن ديالها، و40% تقريبا ولا 30%. شوف انت الاستراتيجية اللي غتخدم. انا كنعطيك مثلا غير واحد وجهة نظر، وانت شوف كيفاش غادي دير المحفظة ديالك، كيفاش غادي تحاول تنظم المحفظة ديالك. غير هو خاصك تكون عارف بان المحفظة ديالك خاصها تكون مهم، عندك واحد لو بورسونتاج اللي مهم جدا ديال البيتكوين ديما يبقى في المحفظة. والبورسونتاج الاخر كتشوف انت شوف انت لا استراتيجي ديالك، واش كانت استراتيجي ديالك انت تحب المخاطره، ديك الساعه غادي تشوف انت تكون لو بورسونتاج كبير في البيتكوين، عفوا في العملات الصغيره الصاعده اللي يكون عندها المستقبل، ولا تكون ما كتعداش دولار باش انت تقدر تربح الكثير. في حين انك انت كتبغي تخدم تكون بين وبين، يعني باغي تكون تاسوري ولا تسيكوريزي راسك كيف ما كنقولوا، تامن راسك. كتقدر دير مثلا 60% كما قلت لكم ديال عملات مستقره، ولا 70% عملات مستقره، و30% عملات اللي غتقدر تريسكي بها. و هذا وتقدر انت الا كنتي محب الاخطار تقدر تاخذ مثلا 30% ديال العملات المستقره، و70% ديال العملات اللي ريسكي، ولكن كيكون واحد الخطر كبير. وكيف ما قلنا، قد ما كان الخطر كبير قد ما كيكون لو كان ولا كتكون الارباح كبيره بزاف. حنا غادي نشوفوا دابا، غندير واحد الاطلاله على مجموعه من العملات، نقول لكم دو كوا يلساجي الا ما كنتوش كتعرفوهم. نشوفوا العملات العشرة الاولين تقريبا معروفين. الايوتا، ايوتا ما كاينش في البيتريكس، ولكن عمله هي تقريبا جد جيده. كانت وصلت لواحد دولار تقريبا، قربت لواحد دولار، هبطت في الثمن، هبطت في الثمن ديالها، لان خرجوا تقارير كونكوا انها ماشي سيكوريزي، ومجموعه من التقارير اللي خرجوا ضد هذه العمله اللي خلاوها طيح في الثمن. ايثيريوم كلاسيك حتى هي كانوا بزاف ديال المشاكل ديال الايثيريوم كلاسيك خلاوها تقريبا الثمن ديالها مستقر بين 10 حتى 12 دولار. كوانتوم هذا اللي عملته هي صينية، عنده واحد البوتنسيال كبير جدا، وتقدر تحقق المفاجأة كيف ما شفتوا الكوان ماركت ولا الماركت كاب ديالها 746 764 دولار. والكاردانو كيف ما شفتوا لو بروبليم ديالها ولا المشكل ديالها علاش الثمن قليل لهاد الدرجة، هو ان لا كونتيتي سابلاي ديالها كبيرة، ولكن لو بروجي كبير. كيسميوها الايثيريوم كيلر، لانها واحد لا بلاتفورم كبيره بزاف، واقفين عليها الناس اللي باغيين يوصلوا هاد لا بلاتفورم لاعلى المستويات. وكيف ما تشوف هذا الرقم ديال التعامل ديالها اليومي، ولا الرقم ديال المعاملات الاجمالي ديالها 755 مليار، وهذا رقم مهم جدا. الأوميزغو هي شركة أصلية كان موجودة أصلا
وخدات هاد العملة هادي، عندها واحد المستقبل كبير وبوتنسيال كبير جدا، وانه وصلت 13 دولار ولا 13 دولار، ودابا في 6.93 دولار. الزيكاش هي عملة ديال السيكوريتي، كتخدم على البريفاتيزاسيون ولا البريفي ديال البريفاتيزاسيون ديال لي دوني. كتكون لي دوني يعني الا خدمتي الزيكاش صعيب باش شي واحد يعرف لما رسلتي مثلا الا كانت اون ترانزاكسيون من ا ل بي، صعيب باش الانسان يعرف شكون اللي صيفط لا ترانزاكسيون. من هاد هي من عملات ديال البريفي ولا ديال البريفاتيزاسيون ديال لي دوني ولا السيكوريتي ديال لي زانفورماسيون ولا لانونيما، عفوا لانونيما ديال الانفورماسيون. بالنسبه لليسك هي من افضل العملات اللي عندي. ليسك تقريبا اون بلاتفورم كبيره ديال لا كرياسيون دي زابليكاسيون ديسونتراليزي بحال ايثيريوم، غير انها كتخدم بالسي شارب وعندها واحد لو بوتونسيال كبير جدا، واحد ليكيب اللي كبيره بزاف. ستيلار لومان تقريبا بحال الرايبل، اون فيرسون ولا واحد الفورك ديال الرايبل اللي كان وقع في 2014. عنده واحد المستقبل لان ستيلار لومان كيف ما نقول كتخدم الترانسفير ديال لي دوني ولا الترانسفير ديال لارجون من نقطه ا ولا من بنك ا لبنك بي، وتقريبا في نفس الدومين ديال الرايبل. كيف مشو لا كونتيتي سابلاي ديالها كبيره، هذا هو اللي كيحد الثمن ديالها. اما الحجم ديال التداول اليومي ولا الحجم ديال المعاملات ككل هو حجم مهم جدا. بالنسبه للتيتر هو تقريبا اليو اس دي تي، واحد العمله كتسمى اليو اس دي تي، ماشي هي الدولار الامريكي، ولكن القيمه ديالها كتساوي الدولار الامريكي، وكنستعملوه الا كنا باغيين نتداولوا بالبيتكوين. يعني كنتي تحول البيتكوين لليو اس دي تي باش تشري البيتكوين وتعاود ثاني تشريه. مثلا دابا لحد الان دابا البيتكوين دار 6490 مثلا، تقدر تبغي تبيع البيتكوين ب 6490 ودير واحد لوردر، واحد الطلب ديال الشراء بين 6000، دير طلب ديال الشراء مثلا في 5000 ولا 6000 وشريتي بعتيه ب 6400، تقدر دير طلب ديال الشراء ب 6000 دولار مثلا. الاش تشير، هاد الاش تشير ما عنديش معلومات عليها كثيره، نقلب عليها ونقول لكم عليها بعض المعلومات. بالنسبه للايوس كيف مشو 0.77 دولار، وكان واحد القفزه نوعيه بالنسبه للايوس اللي كان وصل ل2 دولار و3 دولار، دابا طاح لهاد الثمن هذا. ولكن مشو لا كونتيتي سابلاي كبيره بزاف، 440 مليون، ولكن الحجم ديال التداول 341 مليون. وبالنسبه للايوس وستيم عفوا وستيم دولار، هادو عملات اللي ديال شخص واحد اللي سميتو دان، هو اللي كريا الموقع ديال ستيميت ومكريا البيتشير ومكريا مجموعه من العملات المعروفه. وصلنا للستراتيس. ستراتيس هي بحال ليس بحال الايثيريوم، ولكن بواحد الفيرسون اخرى، انها اون بلاتفورم ولا منصه ديال لا كرياسيون دي زابليكاسيون. عندها حتى هي تقريبا واحد طاقه من الطاقات اللي خدامين فيها مهمه جدا، وعندها واحد المستقبل كبير. تقريبا شفنا مجموعه من العملات تقريبا. غادي نشوفوا في الفيديوهات السابقه الا كنتم مهتمين بالامر، نشوفوا مجموعه من العملات الاخرى اللي باقي ما كوفريناهاش في هذه الحلقه، مثل الويفز، مثل الارك، ستيم، كومودو. تقريبا هاد العملات كاملين نقدروا نشوفوها بتبسيط، غير دقيقه العمله نشوفوا، نعطيو غير الفكره الاساسيه ديالها، ومن بعد الا عجبتكم الفكره كتمشيو تقلبوا نتوما ديروا الابحاث ديالكم. نتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هاد لا فيديو. ما تنساوش تنضموا معنا للجروب ديال التليجرام وتابوناو معنا ان شاء الله. كل يوم غادي يكون جديد، كل يوم غيكونوا دي زانفورماسيون جداد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.